السلام عليكم، عيد مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير بالصحة والسلامة وطول العمر وجمعة طيبة باش ما كتمناو. عائلتي والاصدقاء ديالي وخوتي والحباب وجيراني وكلشي كنقول لكم عيد مبارك سعيد. هاد العام ما باركت حتى على شي واحد، ما مشيت حتى عند واحد على حسب الظروف، بنتي مريضه شوية، دعيو لي معاها بالشفاء العاجل ان شاء الله. على داكشي ما مشيت من عند العائلة، ما مشيت حتى عند شي حد، وحتى في الواتساب بزاف د الناس ما قدرتش نغفر عليهم العيد في الواتساب، وكنشكرهم بزاف هادو ملي دخلوا لعندي العائلة والحباب والاصدقاء اللي دخلوا لعندي كاملين. كنقول لكم عيد مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف خير وصحة جيدة باش ما كتمناو، وكنبغيكم بزاف. متابعين ديالي كنقول لكم عيد مبارك سعيد، والاصدقاء والحباب والجيران والعائلة اللي خارج المغرب وبرا المغرب، كلشي كيدخل عندي كيبارك لي العيد. جزاكم الله.